يا اهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. الله يمسيكم بالخير. الله يخليك. نعرفكم على حالنا. تفضل. سامي جميل من داير الأحمر، مدرب فرقة الرماح داير الأحمر. انتو عائلة، أهل، جيران؟ نحن فرد شخص، داير الأحمر شخص واحد بدك. هيك بتكون الوحدة. يلا نحن فرد شخص. حلوين. دخيل الله. يا سلام.